مرحبا، شلونكم؟ يا رب تكونون بألف خير. اليوم راح أعرض لكم منتجات كورية، طبعا هذا الجزء الرابع أو الخامس من السناكات الكورية بس باللون الأصفر، يعني كل شي موجود هنا بهذا ال box راح يكون لونه أصفر، وراح أشوفكم إياها واحد واحد وحتى نطبخ اللي موجود. متحمسين تشوفون هاي الأشياء؟ بالبداية اشتركوا بالقناة ودوسونا على ال like وكتبوا لنا تعليق وقولوا لي شنو تحبون اجيب بالفيديو الجاي. منتجات بيا لون، اكو لون وردي واكو لون اسود، فكتبوا لي بالتعليقات حتى المرة الجاية راح اجيب لكم المنتجات او السناكات الكورية باللون اللي انتم تريدوه. فخلي بالبداية نطلع المنتجات ونشوف شنو هن. طبعا انا عارضة قلت لكم هواي سناكات كورية عندي بالقناة، وراح اخلي الروابط مالتها بصندوق الوصف، اذا حابين تشوفوها روحوا شوفوها. عندنا بالبداية هاي القوطية ليمون، صودا ليمون، طبعا اصور غازية باللون الاصفر، اول منتج لونه اصفر. عندنا هذا الراميون همات لونه اصفر، طبعا المنتجات كلها حلال مثل ما تشوفون. عندنا هذا ما ادري شنو هو، هسه راح نفتحها ونشوف نسويها. طبعا هاي هنا خلينا الالوان اللي موجودة بيه، الاصفر والازرق والاحمر. عندنا هذا الشيبس التشيتوس، تشيتوس اسمه لو شو اسمه، اي تشيتوس، طبعا فلفل حار همات باللون الاصفر. وعندنا هذا همات النودلز او الراميون همات باللون الاصفر، بس هذا يصير على شكل هيك علبة، هذا شكلها. طبعا تغليف حلو عجبني بصراحة. وعندنا هذا علج، علكة الفقاعات الحامضة مثل ما تشوفون، شو هذا سائل ما ادري شنو، هسه راح نفتحه ونشوفه. وعندي هذا انا طلبته، ما عليه يعني بال box بس. وعندنا العيدان الخشبي او العودان، خلي اشوفكم نظرة سريعة ونبدأ نفتح بهن واحد واحد. عندنا هنا سناكات كورية باللون الأصفر. خلينا نبدي بالعلج، شوف شنو شكله. شكله غريب طبعا، طوز، شلون هذا ينوكل؟ عبالك دايت. خلنا نذوق شنو طعمه بالله. عبارة عن علج مطحون، بس يعني ما ينعلج مثل العلج لأنه يذوب. خلي أشارك بناتي. لأن صار لهن قرن منتظرات الفيديو هذا على مود يذوقن وياي. بصراحة ما حبيته، حسيته مثل التايت. خلينا نشوف هذا، اتصور جيلي. هذا هو بداخله الثلاث ألوان. نشوف شنو هذا. هذا اتصور همات عليك. او مصاص مطحون. تشوفونه؟ نسوي أصوات بالحلق. يطقطق. هذا هو صوته. هذا بالرقي أو الرجي، وهذا بالتفاح. طبعا أنا دا أشارك بناتي نفس اللحظة، ما يتحملن يعني. وهذا آخر واحد بالتوت. اللي لونه أزرق. خليني اروح للتشيتوس. طبعا كلش حار. أنا اللي يعني أحب الحرارة ما أقدر أتحمله، كلش حار. فراح نسوي هذا همات وياكم. راح بالبداية أفتحه وبعدين أروح أخلي عليه مي. تجي ويا شوكة، وهذا الصوص، وهذا البهارات اتصور، بصراحة راح نطبخه. وهاي القطية خلينا نجربها همات. طعمها حامض، ما ادري شنو هاي صناعتها. هاي اتصور امريكية. طعمها يعني حامض، ما بي اي حلاوة وغازي. وتفيد اللي يحبون المشروبات الغازية المو حلوة. فهسه راح نروح حتى نطبخ هذا. خليت عليه مي حار، وراح اخلي الصوص مالته وسمسم، هذا بالاخير نخليه. خليني اشوفكم شنو صار. واخر شي راح اخلي عليه هذا. هذا شكله النهائي. هسه نجرب ونذوقه. بسم الله. هو طيب بس الحرارة قاطعة، يعني كلش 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 حار. وهاي كانت السناكات الكورية لهذا اليوم اللي باللون الأصفر. طبعا خرافي طعمه، بس حرارة كلش قوية. وهذا إن شاء الله نجربه وياكم فد يوم، وهذا نجربته فيديو من الفيديوهات فما راح أعيده. وهيجي خلصنا الفيديو. إذا ما مشتركين اشتركوا هسه بالقناة ودوسوا لنا على اللايك، ونلتقي فيديو جديد إن شاء الله، ومع السلامة.